طلع وحسين يقرأ الفاتحة الروحة بثواب أم البنين تسهل الروحة. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك عليكم الولادات الميمونة. طبعا هاي علاسة من كريم ودعبل، لأن أنا جيت والله جيت أشارك، ما محضر يشهد الله، فجيت بس أشارككم الفرحة. فدوى أروح لك. أبدي ببيتين الشاعر أخوي حيدر الحمداني، يقول: أول ما صرت سوولك قراية رسول الله وعلي والزهرة ملاية. خادمك ابويا حيدر الحمداني يقول: أول ما صرت سوولك قراية رسول الله وعلي والزهرة ملاية. إلى سيد الشهداء سيد الدموع حسين حسين الطف عليك صغير يا مالك عروش الجن، وانت اول امير يصير وببيت الشعر يسكن. ليحط خده يم خجون اكيد على الفقير يحن، الخيل الما يعرفن بيك ما سمع عنك من تون. اسمك تارس الدنيا محنة ينزف بطبعه، اش ما اشتاق لك يا حسين اشوفك بول الدمعة. طبع كم حافر يشوفون كم عثرة بوسط ضلعة، 10 خيول هم يا حسين وانت تأشر بتسعة. اسمك تارس الدنيا، اي والله تارس الدنيا محنة ينزف بطبعه، اش ما اشتاق لك يا حسين اشوفك بول الدمعة. طبع كم حافر يشوفون كم عثرة بوسط ضلعة، 10 خيول هم يا حسين وانت تأشر بتسعة. يلم عطش الخيم والماي بس ما عطش الفقرة، الما ظل بي كتر ينباس طبرة تصلي يم طبرة. ندورك بالحوافر ذيك من مهرة لعد مهرة، وما بس جن صحت على الخيل عبد الله غفى بصدره. يا أول قائد يقولون يا عزب اولاده الجنوده، مصف النية للذباح، مصف النية للذباح، بس نية البشر سودة سودة. أدق بابك قلت يا حسين باب الغير مسدودة، بروح أمك صاير بيك من طاح القمر جودة. وانتقال إلى مولاتي زينب يوم خروج عنهم من المدينة إلى مكة إلى كربلاء. تباوع لأبو فاضل تقول: تماشين الدرب وعيونك تعاين على عيوني، وتدنق تماشين الدرب وعيونك تعاين على عيوني، وتدنق قفاك الجدم لو رادوا ينزلوني. خطوة بخطوة جيت وياي وخطوة بخطوة سايرها، وكانت رايتك خيمة حتى الناقة ساترها. خيال الناقة ما ينشاف محجب حتى حافرها، وتقص راس الهوى لو راد بهودج اختك يمرها. بكل شي تنست النسوان ابو فاضل، بكل شي تنست النسوان، التطلق. يا علي تندبه، وسمعت ام البنين تقول الي بهالولد عجبه. تنسيت بخدر زينب وطلقت بكلمة الغربة، صحت يا حسين يا حسين يا حسين يا عطشان، ونزل يزحف على الجربة. بكل شي تنست النسوان التطلق يا علي تندبه، وسمعت ام البنين تقول لي بهالولد عجبه. تنسيت بخدر زينب وطلقت بكلمة الغربة، صحت يا حسين يا عطشان، ونزل يزحف على الجربة، ونزل يزحف على الجربة. عذرا لطول المقام، ويشهد الله انا ما محضر، بس هذا ما يدور في مخيلتي، فدوى اروح لك. لا بأس نذكر مولاتي العليلة في هذه الايام، لانه يوم خروج ظعن الامام الحسين متوجها الى مكة. فتسأل مولاتي زينب العليلة تقول طلع وحسين يقرأ الفاتحة الروحة بثواب أم البنين تسهل الروحة. طلع وحسين يقرأ الفاتحة الروحة بثواب أم البنين تسهل الروحة. وضعن الموت راح وكاشف جروحه وكتب فوق الرمح زينب المذبوحة. طلع بس ما طلع من عيني، حافظته سلف الله عليك. طلع بس ما طلع من عيني، حافظته سلف وبلا يا شيخ تيه سالفته، عرفته يعوفني من مخازر السكته، عرفته يعوفني من مخازر السكته. بعد هنا ابوي وشيبت اخته، رايح وين؟ رايح وين ابوي حسين؟ قلوا له مو موسم الحج وعمره مقبوله، ولا وقت الزياره نقول معقوله. يعوف شلون طفله هنا معلوله. المهم طلع، المهم وطن عايف وطن ما سامع بهايه، الوطن عايف وطن ما سامع بهايه. طلع فوق آية الله ترفرف الرايه. باكر من تمر زوار الولايه شقلهم راح ابوي حسين مشايه، شقلهم راح ابوي حسين مشايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.